مساء الخير، شلونكم؟ طبعا هسه عندي عرض باحد الحفلات، راح نروح نسوي عرض سحري. فهذا ال outfit مال اليوم، يعني outfit بسيط وعادي وانا لابسه قبل. راح اروح اعرف لكم لقطات من العرض. Bye. راح هذه، ركز على هاي، راح اسوي له هيك. افتح ايدك. حلو السحر. تقول stop باي مكان تردين. Stop. Okay، عاد اشوف شنو الجوكر هذا صاعد على باسكل. افتح ايدك هيك، راح ناخذه، راح نخليه هنا. Okay، راح نطلع ورقة ثانيه. عندنا شنو؟ هاي الولد، وهنا الجوكر صاعد على باسكل. باعي، 1 2، صار الجوكر اللي بيدك. شوف هاي بيدك، هاي الولد. مستحيل، شلون؟ هنا نفخ عليها. حيواني، مستحيل، ها شلون؟ طيب. اللي شايفتهم اني بالانستغرام ابقى بس اباوع. Thank you. عمري. جزيل الشكر. بشير عامر مبدع، مثقف، يستاهل ابو سبع من عمك.